اشواقي مع الراح ومع اللي يجي، ابعث اشواقي مع الراح ومع اللي يجي، للي ترك بالقلب نار معاليجي. يا عين غمضة جفن هيدي ومعه ليجي، اللي نود كذب ما يوم ودانا، بصد شفنا شتل للموت ودانا، كل من وليف ومعاه يشوفوا كل دانه. وانا ابتليت بهوى مرت معاليجي، وانا ابتليت بهوى مرت معاليجي. الله اللي يجازي هلك بحراب خلوني، الله اللي يجازي هلك بحراب خلوني، وخلوني اتحسر على ملقاك خلوني. الله اللي يجازي هلك بحراب خلوني، وخلوني اتحسر على ملقاك خلوني، اسوى ودليل بجفة بالعقل خلوني. اسوى ودليل دليل بجفة، اسوى ودليل بجفة وبالعقل خلاني، وسكنت طول العمر طول العمر يما يا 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 يما، اسكنت طول العمر جوا الحشا اليك، منها دليل دليل ذبل ما طيب راحة عليك. اسكنت طول العمر، اسكنت طول العمر جوا الحشا اليك، منها دليل ذبل ما طيب راحة عليك. يا والمالي كل يوم اذل النفس واجي واقول للألم، كل يوم اذل النفس، كل يوم كل يوم اذل النفس واجي واقول للهلاك، خلوني خلوني اشوفه قبل ما اموت، خلوني اي والله خلوني اشوفه قبل ما اموت، قبل ما اموت خلوني. يا زين يا زين طعم العسل مخزون في شفتك، وروحي روحي علي ترد لولة حقل شفتك. يا زين طعم العسل مخزون في شفتك، وروحي علي ترد لولة حقل شفتك. شفتي تعاسة وأسى وصار الفرح شفتك، وكل ما أخلص حزن حزن علي يعيد، وإن كان ما صدقت هاك الجروح وعد. صايم ولا أفطرت من مر علي العيد، يصير عيد وانت هلال ما شفتك. الله الله. قصة شعرها الخلق بس مو مثل قصتك، قصة شعرها الخلق، قصة شعرها الخلق بس مو مثل قصتك، وما شفت بين البشر طولك ولا قصتك. قصة شعرها الخلق، قصة شعرها الخلق بس مو مثل قصتك، وما شفت بين البشر طولك ولا قصتك. جل انت ولا انس قل لي شني قصتك، قل انت ولا انس قل لي شني قصتك، عجبني طيبك معايبه، عجبني طيبك معايبه، تعجبني طيبك معايبه، عجبني طيبك معايبه، تعجبني وكل ما اروح بدرب القاه عاجبني، تدري انت شنو هالفتن وبيك عاجبني. شنو؟ تدري انت شنو هالفتن وبيك عاجبني، عاجبني كلك حلو. طيفك القصة. عاجبني عاجبني كلك حلو، عاجبني كلك حلو من جسمك القصة. محمد الشمري متزوج؟ متزوج والحمد لله. والحمد لله، وعندي أطفال اثنين. عندك أطفال اثنين. زي يقول لك البقية بحياتك يعني. هذا يفرح نفسه اسوي. ها؟ يفرح نفسه بالبقية بحياتك. زواج استقرار. نعم. والحمد لله. راحة نفسية. من تغني أنت بالمنطقة مالتكم يعني؟ يعني ما تشوف انه اكو مثلا عليك اقبال شديد مثلا لو مطربة الحيلات تطرب او يعني لك فد مكانه مثل احمد منطقتكم؟ الحقيقة يعني هي منطقتي اولى بي، انا ضد مبدأ مطرب الحيلات يطرب. نعم. هو.